السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام تعليم. اليوم غادي نشوفوا لا بارتي 4 دو شابيتر 2 دو لا بواط ا ميرفي. ديجا درنا ثلاثه نتاع لي بارتي في لو شابيتر 2، دابا هذا هو البارتي الرابع في الشابيتر 2. نبداو نشرحوا على بركة الله. Voici pour moi et pour les شريفة qui m'accompagnent. في المرة الفيديو اللي فاتت شفنا قلنا باللي هي راه جبدت الفلوس لاله زبيدة باش تدور مع ديك كيما نقولوا اللي كتقابل داك المعبد، داك المزار ولا المهم داك المعبد اللي مشاو له تاع سيدي احمد بوغالب ولا بحال هكا. واه سيدي احمد بوغالب. المهم نكملوا. لا لا فوالا نديرو هكا. لا غارديان، فوالا لا غارديان اوفري سي دو مان، حلت يديها يعني بحال اللي بغات تدعي. reçu le don، كيما نقولوا استقبلت لو دون. لو دون هو التبرع، كيما نقولوا بحال هكا لو دون يعني بحال صدقه ولا بحال هكا تبرع تبرع هكا. اي اونتاما اون لونغ اوريزون. اونتاما كيما نقولوا كومونسا يعني بحال اللي بدات، كيما نقولوا بدات اون لونغ اوريزون. اوريزون هو دعاء، بدات واحد الدعاء، بدات تدعي معاهم يعني. دي فام arrivèrent، نساء اخرين جاو دو ليكستيريور يعني من برا من الخارج. اي سو جوانيير، وانضموا جوانيير ان نوتر بوتي جروب، المجموعه الصغيره ديالنا، بور بينيفيسيي باش يستافدوا دو سو مومون دو غراس، من هاد اللحظات تاع العفو والدعاء ولا بور بروفيتي باش يستغلوا ولا باش يستافدوا دو سيت روزي سبيريتويال، من هاد الجلسه الروحيه كما نقولوا الورديه، كي ريفريشي لي كور التي تنعش القلوب. يعني ذاك الدعاء. نكملوا. لونتومون ببطء جو مو غليسي، كيما نقولوا حاولت نخرج دو سيت اسيم. اسيم يعني بحال هكا يجيو فايتين بزاف ديال الطيوره ياك، نقولوا لهم هذوك اسيم سيرب، الله يرحم الوالدين سيرب. دو فام يعني كيما نقولوا هذا السرب نتاع النساء، هذه المجموعه ديال النساء، هو كيما نقولوا بحال اللي جلس هكا غير بشويه لونتومون ببطء باش يخرج بوغ الي كاريسي ان غرو ماتو، باش نخرج يداعب واحد الغرو ماتو، واحد المش كبير. حاج قلنا هنا هاد البلاصه فيه المشوشه كيجيبوهم وكيداويوهم وكيوكلوهم ويتهلاو فيهم. هو عجبو واحد المش ومشى هكا بقى كاريسي بحال هكا تشد شي مش ولا شي كلب وتبقى تحك له هكا في ظهره، غيدير له هكاك ياك. ان غرو ماتو، واحد المش يعني هكا كبير، étalé de toute son longue contre le mur. كيما نقولوا بحال اللي داك المش كان كيما نقولوا يتحكك على الحيط، كيما نقولوا هكا على الحيط. شايف ديك الضربه اللي يديروها هكا المشوشه يقعدوا في القنت المهم هكاك. il me نديرو واحد فوالا. Il me regarda de ses yeux jaunes، شاف فيا بعينيه الصفر. غونغونا كيما نقولوا شنو داك تمو، يا ربي كيقولوا داك الصوت، آآ تموّؤ ولا بحال هكا، المهم الصوت نتاع المشوشة مياو ولا بحال هكا. et m'envoya، وأرسل لي un magistral coup، عاد ضربني كيما نقولوا بحال اللي هجم عليَّ. magistral يعني واحد الضربة ذكية. coup de griffe بالمخلب ديالو بالضفر ديالو، دوك تاع كيقولوا له هكا وجبد معاه قبشة. وراكم عارفين القبشة نتاع المش الدم يشرشر، وهذاك الشيء اللي قال لنا موراها l'auteur سيدي محمد. le sang gicla، الدم تدفق الدم. ma main se mit à me cuire atrocement، بقات يدي توجعني بزاف. je poussai un cri، دفعت واحد الصرخة بدا يزقي. ma mère se précipita، ما شافتها كي جات تجري هرعت إلي. فول d'inquiétude، غادي تهبل بالقلق. فول d'inquiétude كاين القلق. bousculant ses voisines، وكتدفع بجهد هكا دوك النساء اللي كانوا حداها. بيتون دون سون حايك، وكتعثر في داك الحايك ديالها كيتخيني سور لو سول اللي بقى يتجرجر مع الارض. كلات على ولدها سي بوسر هادي هكا، ما شافت الدم. المهم نكملو. لا بليسيور الإصابة me faisait mal، بقات توجعني. et je hurlais sans discontinuer
وبديت نزقي بدون توقف، أصرخ بدون توقف. Les femmes posaient des questions، نسا بقاو يسولوا، يتساءلون، s'apitoyer، كما نقولوا يشفقون علي. m'offrait une orange، عطاوني واحد التشينة pour me consoler. consoler هي يواسي، pour me consoler باش يواسيوني. m'appeler leur petit rose، بقاو يعني الوردة ديالنا ولا بحال هكا. leur bouquet de jasmin، بقاو كيما نقولوا يدلعوه بالهضرة. leur petit fromage blanc، الفرماج ديالنا البيض. المهم دوك الهضرة نتاعهم هما. loin de me calmer، بعد يعني كيما نقولوا ما غاديش يقدروا يكالميوني هكا. loin، بعاد عليهم، بعاد انهم يقدروا يهدئوني. ce tourbillon de visage، هاد التيار وهاد البشر بزاف، هاد الوجوه تاع النساء بزاف. me donner le vertige، جاب لي الدوخة. je sanglotais à fondre، لا بقيت نزقي حتى الروح ديالي بغات تقسم. une main mouillée، واحد اليد. une main mouillée، واحد اليد مبلله منفخه. se posa sur ma figure، دارت هكا على الوجه ديالي، على الوجه فوالا. un torchon، un torchon sécha mes larmes، واحد الكتانه ولا هكا كيف نقولوا، واحد الكتانه هكا دوك اللي يديروا هكا باش يخويو البراد. المهم سربيته دوك تاع ان تورشون سيشا، نشفت مي لاغم. سيشا مي لاغم، نشفت الدموع ديالي. سيشا مي لاغم، نشفت الدموع ديالي، يعني مسحت له هكا على وجهه. اي ليكولمون دو مون ني، والتدفق تاع السيلان تاع الانف ديالي. ليكولمون هو التدفق، يعني فهمني فو بقى غير يسير، راك عارف بالزمن يبقاو يبكيو شي بقى. لو فخوا دو سيت مان كالما مي بلور، البرود نتاع هاد اليد هدأ البكاء ديالي. مي je ne cessais pas de hoqueter le long du chemin de retour، ولكن ما توقفتش على ديك تاع التزخنين. حنا نقولوا له عندنا هنايا في الجهه الشرقيه التزخنين اوكوتي، ولا يعني يبقى هكا البزين بحال اللي ما يشهق، بحال هكا يشهق. لو لونغ دو شومان دو روتور، الطريق كامله تاع الروتور، يعني واخا يسكت يبقى يزخنن. Ma mère me coucha dès l'arrivée à la maison. dès l'arrivée à la maison ما داتني النعس مباشرة كي وصلنا للدار. Mon père se levait toujours le premier، دائما با كيفيق بكري. Je voyais vaguement، بقيت نشوف هكا يعني بصعوبة لحقاش يعني عرفت نصو ناعس نصو راك سيدي محمد نصو فايق. vaguement sa silhouette، الظل ديال با يعني. dans le demi-jour dansait lentement، كما نقولوا يرقص ببطء. elle s'enroulait autour des reins une corde، لوا هكا على واحد une corde de plusieurs coudées en poil de chèvre. بقى يلوي هكا على بحال الحزامه، هو هكا راه يقصد. poil de chèvre هو لي غان، هما الكلاوي ياك، باش نديو المصطلحات. سونغولي كما نقولوا دور على راسو. سونغولي autour des reins، الكلاوي. لي غان هما الكلاوي نتاع الانسان. البوال هو داك الفرو، الفراء، المهم الشعر ولا تاع الحيوان. دو شيفغ، المعزه. كي لوي سيرفي دو سانتور، اللي كيصاوب منه، اللي كيديروا بحال واحد الحزامه. ها هي قلناها كي لوي سيرفي دو سانتور. سانتور هي الحزامه. بور سولا، من اجل هذا il tournait sur lui-même، كما قلت دوك راه يصفنا با يولي يدور عاوتاني. se lever une jambe pour laisser passer la corde، ويخلي واحد الرجل هكا دير باش يخلي داك لاكورد يفوت. se lever l'autre alternativement، عاوتاني بنفس الطريقه. se lever l'autre alternativement. faisait des gestes larges de ses bras، عاوتاني بيديه هكا. elle procédait ensuite à l'arrangement، دوك راه بحال كيما نقولوا بحال يلبس الكسوه ديالو، فهمت. faisait des gestes larges de ses bras. elle procédait ensuite l'arrangement de son turban. turban ديك عفوا العمامه هذيك اللي كانوا يلبسوها بحال الجلابه، بحال الفوقيه، بحال هكا يلبسوها النساء الرجال ديال بكري. الرجال ديال بكري ميتي سا جلابه اي سورتي اون سيلونس، دار الجلابه ديالو وخرج بهدوء. ما ميغ دورمي، خلا ما عاد ناسا. سو ماتان، هاد الصباح سمعتو جونطوندي مون بير لوي شوشوتي، سمعتو كيما نقولوا يتمتم يهضر غير بشويه زعما كيهضر مع ما. ne le vois pas homicide، ما تصيفطهش للمسيد.
Elle semble bien fatiguée راه يبان لي عيان. ما mère a squeezed ça كيما نقولوا هزت راسها هكا يعني بالموافقة لحقاش كانت ناعسة. يعني دارت له غير هاك غير قالت له يعني واه غادي ندير رايك اي سو روبلونجا ولات كيما نقولوا نحشات دون في الافريش هذه في الفراش ديالها وتكمش يعني باش تكمل النعسه ديال الصباح ديالها. توت لا ميزون دورمي انكور. كاع الدار راهم ناعسين مازال ناعسين. يعني توت لا ميزون راه قصد يعني كاع السكان تاع لابارت الدار اللي ساكنين فيها يعني حتى بروميي ايطاج دوزيام ايطاج داكشي. دو موانو قلنا موانو شرحناه في اول فيديو. عصافير جوج تاع العصافير vint se poser sur le mur de patio. se poser تانستالاو يعني كما نقولوا استقروا على الحيط نتاع الباسيو داك اللي هضرنا عليه قلنا في الدروج واحد البلاصه هكا خاويه. جو لي زونتوندي صوتيي سمعتهم هكا بدا يتنقلوا صوتيي دان اندغوا ا لوتر. اندغوا هو مكان كما نقولوا يتنقلوا من بلاصه لاخر. frappant l'air de leur courte aile وكما نقولوا كيضربوا هكا بجناحهم الهواء تاع لو كورت ايل الاجنحه القصيره نتاعهم. ils discutaient avec passion كيهضروا بواحد الشغف. et je comprenais leur langage وانا كنت نفهم اللغه ديالهم. ce fut un dialogue passionné كان واحد الحديث شيق بيناتهم. ils affirmèrent ceci avec conviction وكيأكدوا هذا الشيء بواحد الاعتقاد مع واحد الاعتقاد بحال اللي راه يهضر شويه راه انه المهم. جيم لي فيغ زعما راه يقول لنا العصفور راه يهضر مع عصفور واش راه يقول له جيم لي فيغ سيش. يقول له زعما تعجبني الكرموس اليابسه. لي فيغ سيش هي الكرموس اليابسه. بوركوا ام تو لي فيغ سيش علاش تعجبك الكرموس اليابسه. تو الموند ام لي فيغ سيش كاع العالم يعجبو الفيغ سيش وي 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 تو الموند ام لي فيغ سيش. لي فيغ سيش لي فيغ سيش لي فيغ سيش. ايوا المهم بقى يسمع صافي ولا يسمع هو لا الصوت تاع الحيوانات بحال اللي راه يهدي. كملوا. les ailes frottèrent كما نقولوا الجناحات ديالهم ضربوا هكا يعني باش يطيروا. les deux moineaux partirent مشاو. continuer leur conversation كملوا الكونفرساسيون ديالهم sur d'autres toits كما نقولوا على سطوح اخرين. طوا هما سقوفه ولا سطوح اخرين. je comprenais le langage des oiseaux انا كنفهم اللغه كنت نفهم اللغه نتاع العصافير. et de bien d'autres bêtes encore بزاف تاع الحيوانات الاخرين. mais ils ne le savaient pas ولكن هما دوك الحيوانات ما عارفينش بلي انا نفهمهم. ils s'enfuyaient à mon approche وغير كيشوفوني كيهربوا. s'enfuyaient à mon approche فاش نقرب لهم. j'en éprouvais beaucoup de peine كنت نعاني يعني بزاف تاع لا بين الالم. المهم نكملوا. des sauts entrechoqués cliquetèrent dans le patio. les sauts قلنا هما السطوله كيما نقولوا هكا السطوله متلاقيين بحال اللي كليكيت تلاقاو بيناتهم. une الشوافة se lever الشوافة راها فاقت. la première et c'était tant mieux وهذا الشيء مزيان أنها الشوافة تفيق مزيان. les ombres de la nuit s'attardaient encore. ظلال الليل لا زالت باقية يعني شرحتها لكم باللغة العربية. s'attarder يعني كما نقولوا مازال باقي les ombres de الليل. encore à cette heure autour de la fontaine depuis مش عارف با شحال كان يفيق بكري يعني نقول الظلمة. encore à cette heure هاد الوقيته هاد الساعة autour de la fontaine يعني في الدوران يعني حول هذاك بحال اي دو بوي هو البئر والبئر تكون حدا بحال واحد النافورة هكا يعني اللي يشربوا من هذاك. dans les lieux d'aisance les lieux d'aisance هما لي الطواليطات المراحيض. اي دون لي مونس دي باغا ولا في داك البلاصه كما نقولوا لي مونس دي باغا. لي باغا كان الناس عندها دي بارا كتكون كانت تحت الدروج فين الناس دير الربوج وداك الشيء ديروا النعايه وداك الشيء هذيك هي جيان هذه كبيره. و chaque locataire a tour de rôle procéder à sa toilette ويعني وكل ساكن عنده الحق يستعمل هذا التواليت. la شوافة connaissait les paroles efficaces qui rendaient ses ombres inoffensives. الشوافة كتعرف الهضرة الفعالة اللي كترد هاد الظلال inoffensive كيما اوفونسيف كيما نقولوا اوفونسيف معادية مهينة ولا معادية هكا. inoffensive غير العكس ديالها. chaque jeudi soir في كل خميس في العشية elle brûlait des aromates كتشعل يا ربي البخور يعني هكا الجاوي ولا كيقولوا له. asperger les coins كترش دوك القنوته دو لي بالحليب و دو
odoriférante ولا بداك الماء زهر ولا الريحة ولا المهم كتنقي الدعوة. prononcer de longues incantations وكتقول prononcer de longues واحد التعويذات طويلة incantation. Voilà صافي كملنا la partie 4 du chapitre 2 de la boîte à merveilles. نتمنى تكونوا استفدتوا. إلا عجبكم الفيديو ديروا لايك واشتركوا في القناة وبارطاجيوه مع الأصدقاء نتاعكم، والله يسهل عليكم والله يجعلكم يا ربي تجيبوا شي نقاط اللي يفرحوا والديكم ويفرحوكم حتى نتوما. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.